بما ان معنا ناس ديال السكن غادي نديروا لهم قصيده لقيت الامه. مشرد انا وسط البنايات، جائع في ارض الخيرات، لا عنوان لي بدون سكن، عابر سبيل في هذا الوطن. حيا ارزق في عداد الاموات، روح تسري في جسد من رفات لقيط الامه. أأنا ذا صنيعكم ابن هذا الوطن، لم آتي من عدم، في عيونكم أنا حقير، تتحاشاني أبصاركم، لكن الله ليس بضرير، إن في الدنيا يمهلكم فحساب الآخرة عسير. لقيط الأمة، لقيط الأمة والدمع في عيني، آه يا دموع، آه يا دموع، سيالة من عياني من شفات من حر الزمان هوادة، جايه غريب كل ليلة، كل ليلة في نبات، عييت ومليت وما لقيت وسادة، ساكت همومي ما شكيت، تابت قلبي على الشهادة، بيا اخوات الركبة وواقف نتعزز، والقلب من كوب نكبة ونضحك ضحكة تبزز، أرضي وبلادي وعايش في الغربة، لابس توب الرديلة بالهم مطرز، علاش يا دنيا؟ علاش يا دنيا درتي بيا هاد الدورة؟ وقلعتي مني الفرحة وأنا في عز شبابي. إلا نضرب في الأرض نطير للسماء، هذا حالي لقيت الأمة، أنا في الحضيض وأنتم في القمة، فهلا نزلتم وتنازلتم يا أصحاب النعمة، كي تبيتوا معي ليلة في العراء، وتذوقوا طعم الشقاء ومرارة اللقمة، جائع في أرض الخيرات، تائه وسط البنايات، لا عنوان لي بدون سكن، عابر سبيل في هذا الوطن. تحية لبنية شاعر وهذيك كنقول الشعب المغربي كامل، ثلاث سنين وحنا كنغوتوا وما بغيتوش تعيقوا، ثلاث سنين وحنا كنهضروا واش ما بغيتوش تعيقوا وعيقوا، واسمعوا كلامي يا الولاد، اسمعوا كلامي يا الولاد، باش توقف الخيمه الا ما يشدوها الوتاد، يبسات غابت النباها وتحطبات عواد، غير الكروش كبيره والراس خاوي كيف المراد، لغينا بالمعنى والغانا الدهلوان، يا دار بالمعنى في الكلام، يا عيا قولك يفصح، قراو وفهموا اللوالة والتوالى عمسحوا اللواح، راه ما يفهموك ما يحلوا المسالة، كيف الوحشي في الغابة والفول وقت الحياح، هي قطعة من الحوالة وبالعصا صايقها سراح، تحية لله.